السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا، نداء مستعجل، راح نوري لكم إنسان في قلب العاصمة، بلدية رايس حميدو، دائرة وقيلك باب الواد. المهم راه في secteur La Pointe اللي تعرفوه، جنان عباس. السيد هذايا ما عنده والو، مقلة ما يسعاهاش. في 2025 راح نوريو لكم ناس في قلب العاصمة، شوفوا كيفاش راهم عايشين. هنا ما راناش نوجهوا انتقاد للمسؤولين ولا رانا نوجهوا انتقاد للشعب ولا للمجتمع، رانا نوجهوا انتقاد لنفوسنا اللي نسينا هاد الناس، اللي خليناهم يعيشوا بدون حتى دخل. الانسان هذا عنده وليده مريض وواحد وليده غايب، هو ومرته مساكن عايشين تحت ترنيت سخانه ومازالهم عايشين شغل في العصور الوسطى. تبعونا خوتنا. خوتنا، كما راكم تشوفوا، شوف راهو السيد عايش. الانسان هاوليك عمي عبد القادر، لا حول ولا قوه. ارواح تشوفوا خوتنا، هذه في قلب العاصمه، في رايس حميد، هو جنان عباس. Donc ما تجيش تجي تغني لي وتعلق لي في les commentaires، parce que نعرف انايا La Pointe من تحت حتى البوزريعه. انا وليد بوزريعه حر، وخوالي من La Pointe حرين تاني، هم les anciens، تسمى نعرف العقلية مليح. ما تقول لي لا هذا هكذا لا هذا هكذا. نعرفوا بلي في جنان عباس كيفاش راهم عايشين. ما قلنا لكش بنيو لهم، ما قلنا لكش عطيو له سكنه، قلنا لكم عاونوه باللي تقدروا عليه. السيد هذا هاو يقول ما كاش واش ياكل، ما عندهمش دخل. معناتها انت كي تضرب لا شطيطحه لحم في داركم ولا تضرب سباغيتي، هو ما عندوش هذه، ما لحقهاش. تبعونا خاوتنا، شوف كوزينه تاعهم. شوفوا خاوتنا، لا اله الا الله محمد رسول الله. راكم تشوفوا هذه كوزينه تاعهم، كوزينه تاعهم خاوتنا. ال chambre الثانيه، شوف شوفوا خاوتنا، تما الشتاء، راكم تشوفوا هاد الضواوي، الشتاء كاع هنايا. الناس هذوما مازالهم يعياو، مازالهم يتعبوا، مازال ما قاسهم الاستقلال، مازال ما قاستهم الحريه، مازال ما قاستهم الرفاهيه. راح تتكلم مرته وراح يتكلم الاب وتزيدوا تسمعوا من عنده. هذا نداء ماشي باش ترحلوهم، هذا نداء باش تعاونوهم للشعب الجزائري.